فعلا احنا اليوم اخ الرئيس جلسه يترقبها الشعب الكويتي، وفعلا جلسه يعني هذا القانون قانون مستحق. وشرحنا كثيرا في ايام الانتخابات وبعد الانتخابات وقبلها ان فعلا في ضغط على الناس وعلى دخلهم من ناحيه التضخم، واسبابها واضحه اخ الرئيس. مثال، احنا من 2008 لليوم ما زدنا علاوه غلاء المعيشه 120 دينار لليوم، يعني تقريبا 15 سنه. التضخم قاعد يزيد على الناس 3.5%، يعني ما يوصل ل 50% اليوم. يعني مثلا لو تقيسها من 2008 وعلاوه غلاء المعيشه كما هي، هذا واحد. اثنين اخ الرئيس، احنا دوله مستورده من الابره للصاروخ مثل ما يقولون، وغير منتجه، ومع ذلك احنا ما قاعد ندعم المنتج المحلي. عندنا صناعات، وبالعكس في بعض المطالبات الان تطالب بمساواة المنتج الخليجي مع المنتج المحلي، وهذا لي حديث ان شاء الله في وقته في ردي على السؤال البرلماني. ولكن اخي الرئيس، يجب ان ندعم الصناعات على اساس نوجد حلول جذريه لما نعانيه اليوم. احد الحلول طبعا الان هو ان نزيد المعاشات ونزيد الرواتب، بحيث ان فعلا يستطيع المواطن ان يعني يتكيف مع الزيادات السنويه اللي صارت علينا، خاصه بعد ازمه كورونا وارتفاع اسعار النقل واسعار السلع المواد الاساسيه. ففعلا انعكست الاسعار على السوق المحلي والمواطنين قاموا يعانون. الحين متوسط المعدل التضخم تقريبا حدود 3.5% بالمعدل، بس في بعض المواد يمكن الغذائيه اكثر من ذلك اخي الرئيس، في بعض المواد مثل الملابس وغيرها اكثر من ذلك. مع ذلك هذا المعدل كلا من المعاشات الموجوده والرواتب الموجوده للمواطنين، خاصه احنا اخي الرئيس في المتقاعدين ما عندهم زيادات متغيره الان. المواطن حتى اللي في الوظيفه اخي الرئيس قاعد يعانون، خاصه